يلف المقطع. اقول بيض الله وجه جسار العطاوي، والله انه يا عتابه ما يقصر، بيض الله وجهه بياضا كل يشوفه، والله العظيم انه اكرمنا بوقفته الطيبة اللي والله ما هي غريبة عليه ولا على ربعه. الله يبيض وجهه بياضا كل يشوفه، جملني مع اخوياي ومع الربع كل ابوهم. بيض الله وجهك يا جسار بياضا كل يشوفه. سلام يا سلام يا سلام. دائما الاماكن المغلقة، الناس المغلقة. سكر بالخير يا النور، يا مرحبا ومسهلا والله. يا ولد، شو الطريقة هذه؟ صارت في لسان شغل. ما شاء الله تبارك. طبعا يعني الاماكن الخاصة دائما للناس ايش؟ الخاصين. نعم الراقية. ايش عجبتني؟ الراقية. ايش؟ رنانة الكلمة. يا سلام يا سلام. اب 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 اب. شيك لي اعطوني الصحن هذا المندي، ما هو مندي عامر كايف اليوم الله يرضى عليه. يا عيال احس بسعادة عارمة. اكل هندي شغلتي يا اخي، وين يعني الحياة هذه من زمان يا ناس؟ سلام يا سلام يا سلام. تصدقون انا احتاج الحياة هذه من زمان يا عالم، يعني احتاج كذا من مبطي، لكن ما الله كتب رغم كل تاخيره في اخيرة. يا سلام يا سلام. الناس تحط صغار صغار، لكن حنا شكل الله القم لازم نكبرها. يا وجه الله. رجلي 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 رجلي. بردن رب لك الحمد. من هنا ممرس حادث ممرس حادث ممرس حادث. الله تذكر يوم انك رحت خط، اي بالله كنت تصور هنا، كنت يا الله كيف طريق يا بنات. يوم تطلع درجة حمال تحس انك بيض الله وجهك بياض كلنا نشوفه. يعطيك العافية، شكرا. الله يعافيك. بس ال boarding تبعك، بس ال boarding تبعك. يعطيك العافية حبيبي. يعطيك حبيبي. يلا اي بس ادور زايد سابر. I can make you espresso. سابر هناك. احنا ضارب، ما احنا درجة اعمال، احنا درجة عمال. انغشينا في الموضوع، انغشينا احنا ما عاد ندري. انا اشوفهم طلعنا في كارثة يعني. البس كمامي من جد، بلبس كمامي على وجهي الحين. انغشينا طلعنا ما احنا درجة اعمال يا عبد الله. خرب البرستيج. ضيعت زايد سابر بين زحمة الناس. الظاهر جنب بعض، هو وين واحد؟ ب 43، انا ما ادري كم رايوين. وين طس؟ والله يعني قاعد. كم؟ والله اني سحبت عليك. انا كم؟ جنبك؟ كم؟ حلوة 43 حلوة جنب بعض. مليون مرحبا وسهلا. مستانس والله اني مشتاق قد ما انا وجهي كبير. قد طلع فيني. اسمع، احنا ما نقدر نرفع، احنا ما نقدر نرفع الجوال لان ورانا عوايل، احنا نحسب الاولى درجة اعمال. جنب دخلني يوم جيت دخلني قلت ابو فلان ادمي المنسق صح اسمك؟ ايه خامسنا يعني حطنا درجة اعمال، طلعنا يعني رجل اعمال، ها؟ رجل اعمال. الحمد لله على كل حال. مير والله يعني الاماراتية كذا. مقور ما لقى سماعه. الله لا يبلاهم. كيف؟ وليد سماعه. وليد هات سماعه؟ وليد من؟ I need. I need. I need قشران. شيك يا الجو. المشكلة بطفي فلاش. ما القهر قال لي سماعه، ايش بقول وجعان. ما القهر قال لي سماعه. بك الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة، تم وصولي إلى دبي والله الحمد لله. أنا وش أقول الحين طيب؟ أقول أنت يقطع الموقع. ترانزيت ساعتين عليها، وبعدها ان شاء الله الى خمنوا عاد انتم من عندكم. شفت اللي بيجيب لي تخمين صح؟ ابعلمه بس لا اعلم احد. بدايتها بنروح دورة المياه الله يكرمكم، وانا والله انكر رجلي عورتني وعني جالس هنا طول العمار على والله اني اعرفه. حبوتي حبوتي دقيقة اتأكد اتأكد يما والله حبوتي حبوتي. يلا حي. متى جيت يا ولد انت؟ هذا مخرج مخرج. ايه صدقني بالي كانت احسن. تعالوا والله ما احب اخبي عليكم شيء. صلوا على محمد. لا تصدقون، انا لله. لا تصدقون اي شيء. يمكن هذه تمويل عبد الله الروقي. عبد الله الروقي مسوي قافط. طيب في الاخير تطلع الوجه، يعني انا اقول كل شيء جايز، بس نبي عبد الله الروقي ينبسط. فالسلام عليكم.